كأس العالم هو ذنب علي معلول وجبهة شمال ما بقالهاش صاحب، بقت سداح مداح من بعد وجود علي معلول. لا حد عارف يسد ولا حد عارف يهاجم ولا حد عارف يدافع. في نفس الوقت احنا مش بنتكلم بعواطف ولا غيره، بس الغلطة الكبيرة هو عدم التجديد لعلي معلول. انت كنت فين من تجديد علي معلول وعدم التجديد ليه؟ والجماهير كمان قالت ماشي، ده علي معلول كبر في السن، بس يا جماعة علي معلول مش موضوع سن بس. علي معلول مش كان ظهير ايسر بيأدي بشكل كويس وبس، لا علي معلول ركيزه كبيره جدا جدا، خبره كابتن في الملعب حتى لو مفيش على كتفه شارة الكابتنه. ظهير ايسر عالمي هجوميا ودفاعيا. وبمنتهى الامانه احنا كنا بنشوف علي معلول قبل كده لما بنلعب نهائي ما فيهوش علي معلول كنا تقريبا بنخسره بنسبه كبيره جدا تتخطى 80%. تفهمها بقى زي ما تفهمها، بس النهارده الجبهه الشمال اصبحت ملهاش صاحب. لا كوكا نافع ولا عارف ولا حاسس بالمكان نفسه. في نفس الوقت يحيى عطية الله صاحب الخبرات في افريقيا وفي كاس العالم مع منتخب المغرب برضه مش مأدي الادوار اللي منتظره منه. وفي نفس الوقت كمان عندك الدبيس مش حاسس برضه بالمكان، مش عارف يأدي. كل دي ادوار انت مش عارف تعملها حتى على مستوى الاجانب اللي خلى علي معلول ما يكونش موجود. محدش عمل فارق زي ما علي معلول بيعمله. علي معلول يا جدعان حاله، مش مجرد لعيب كبير جدا جدا. وعايز افكرك مصير ضربه الجزاء اللي ضيعها تريزيجيه لو علي معلول كان موجود كان ايه الوضع؟ تفتكر كانت تمشي ازاي؟ كان ممكن يكون ايه؟ علي معلول افكرك بضربه الجزاء اللي لعبها في ريال مدريد وسجلها في كورتوا. لا علي معلول مش مجرد باك شمال فعلا، علي معلول ليه كل حاجه. علي معلول عاطفيا و يعني اداء في الملعب هو كل شيء. هو قلب نابض في النادي الاهلي وفي الفريق، ركيزه اساسيه، عنصر امان. في وجوده المنظومه بتكون متناغمه جدا. فلذلك وجود علي معلول كان من وجهه النظر لازم يكون موجود في الفريق وضروري، وعلى الاقل على الاقل هو مش اسوأ من الموجودين. فعلا علي معلول كان لازم يتواجد في النادي الاهلي موسم كمان.